وانا من هذا بحب اشكر دكتور محمد مرعي. كل الطلبه بيشكروه، الواد ده بيشكره، البنت بتشكره، والتاني بيشكره، كلنا بنشكره. بعد اخر فيديو عملته قررت ان انا ابدا فيديوهات تانية زي دي واعملها سلسله، وتبقى سلسله مع عبد. ازيك يا صاحبي، عامل ايه؟ الحمد لله تمام. كله تمام؟ تمام. سنه كام؟ رابعه. قول لي كده، اسالك كام سؤال. ايه هي الماده المفضله بالنسبه لك؟ البطنة. امراض الاسماك بتاعت سنه رابعه. الباوستيستيك. وانتي؟ جيناتكس. اشمعنى الماده دي بالذات؟ قسم سهل والدنيا حلوه خالص، ده قسم بيقدر الناس مش بيصعب الدنيا، والدنيا سهله تعتبر يعني. مهمة، أهم مادة، فاهم؟ بتديك أمراض. انت لو طلعت الفيلد مثلا هتشوفها بره، فاهم؟ بتعرفك ايه الفرق مثلا من امراض السكن، ايه الفرق من امراض الريسبيراتوري، ايه الفرق من امراض الدايجستيف. بتساعدك تبقى دكتور شاطر يعني من الاخر. هو بصراحه ما كنتش بحب الرياضه والحاجات دي، بس دكتور محمد مرعي بصراحه يعني متابع معانا وكده، وكل شويه اساينمنت وكل شويه يبعت لنا ملخصات والحاجات دي، فبصراحه بتفيدنا وبتخليني احب الماده اكتر، وان انا سهل ان انا اذاكرها بس. وانا من الواقع هذا بحب اشكر دكتور محمد مرعي. كل الطلبه بيشكروه، الواد ده بيشكره، البنت دي بتشكره، البنت اللي هناك بيشكره، كلنا بنشكره. والله بجد دكتور ما شاء الله عليه محترم، ودايما بيشتغل معانا وكده. بالنسبه لك بتحب جيناتكس ليه؟ عشان كنت باخدها زمان في الثانوي وكنتش بحبها، يعني انا كنت دايما بحب الماث اكتر. حتى انا كنت لو كنت دخلت ثانويه عامه كنت علمي رياضه، بس انا في الاخر يعني دخلت بيولوجي، فالمدرسه بتاعتي كانت محبباني فيه جدا الصراحه. كده ايه التخصص اللي انت حابب تكون فيه قدام ان شاء الله كده؟ او تخصص يعني اللي هو شغل لارج بيتس كده يعني. ايه الشغل اللي انت عايز تشتغله؟ هو انا جربت لارج وجربت بيتس بصراحه، بس حبيت اللارج اكتر. طب بس لحد دلوقتي لسه ما قررتش، عشان ده غلط اصلا. لازم بعد سنه، يعني بعد سنه 5 تقرر يعني. انا بفكر في اول حاجه الفود سيفتي، بعد كده اللارج انيمال، يعني ده بفكر فيه. طب ليه مش الفود سيفتي بالنسبه لك تبقى احسن ماده؟ والله بص، هو الحوار كله يعني تفضيل شخصي. تمام، انا بحب اللارج، بحب اتعامل مع الحيوانات الكبيره، بحب ان انا انزل ان انا اشوف الامراض بتاعتها، بحب انا الثروه الحيوانيه عموما يعني. واللارج كمان يعني مميز في ماليا كويس، ويعني ممكن تكون الفلوس يعني الاجر المادي فيه اعلى من الفود سيفتي، لان الفود سيفتي انت هتبقى مثلا شغال في مثلا في فندق، في مصنع كده، فهتبقى عليك التزامات، تصحى بدري كده. تمام، فاللارج بيبقى بيديك مساحه للشغل الخاص اكتر. فاللارج مميز في موضوع انك ايه، تفتح حاجه خاصه بيك انت اللي تتحكم فيها لما تاخد التدريب وكده. لكن الفود سيفتي تبقى ملتزم مثلا بمواعيد، بشغل، يعني تصحى في مواعيد، فاهم؟ فانا شخص مش بحب المواعيد، بحب اشتغل خاص يعني. طب دلوقتي انت بما انك واحد سنه رابعه اهو، فقول لي كده بالنسبه لك اول سنه عدت ازاي في الكليه؟ اول سنه بالنسبه لي عدت يعني ما كانتش احسن حاجه. تمام، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بدا يشد ويفهم الدنيا بعد كده. فاول ترم يعرف ان اول ترم في الكليه هيتكعب، بس الثاني ترم انت هتبتدي تفهم الدنيا وكده. دلوقتي هسألكم انتوا الاثنين سؤال، بما انكم ناس في سنه رابعه. دلوقتي في ناس كتير في سنه اولى حابه تنزل تدريب بقى وجنب الدراسه وفي بدايه السنه والكلام ده، تحبوا تقولهم ايه؟ انا بالنسبه لي انا مش عارف، ما بفضلش التدريب في اول سنه كده، يعني انت لسه بتبقى ايه في البدايه كده. التدريب مثلا ممكن يكون من ثالثه احسن حاجه، لان ثالثه بتبتدي بقى ايه المواد اللي هتعتمد عليها في الشغل وكده. يعني اولى وثانيه ممكن في ثانيه عادي، بس اولى ما بفضلش اي تدريب في اولى. يعني اولى بتبقى عايزه مجهود شويه، بتبقى عايزه تركيز. تمام، فما يفضلش انك ايه تاخد مثلا ايه لسه اولى، فاهم؟ يعني بدايه من الشغل من ثانيه، حد ادنى، حد اقصى ثالثه. انا بفضل ثالثه من ثالثه، لكن اولى لا، ما افضلش فيها تدريب. طب انت ايه رايك في الموضوع؟ انا شايف انك تنزل انت ممكن ما تعرفش مثلا الامراض الصعبه وكده، بس على تتعامل، تاخد البيزكس اللي هو ازاي تكشف، اللي هو سحب الدم، ازاي مثلا تقص ضوافر قطه، ازاي تحلق القطه، ازاي تركب كانيولا، ازاي تدي حقن. الحاجات دي اصلا انت مش محتاج تبقى في رابعه عشان تتعلمها، انت المفروض تتعلمها من سنه اولى، فاهم؟ يعني حتى لو الكليه مش موفره كده، بس انت لازم تتعلم كده، اللي هو ازاي طريقه الحقن، طريقه السحب كده. طب دلوقتي مثلا في ناس كتيرة مثلا في سنة أولى بتقول ده أنا لو نزلت جنب الدراسة أو حاجة زي كده ممكن تأثر على دراستي وكده، فأنت شايف يعني أحسن وقت إمتى؟ الصيف. الصيف ونص سنة؟ لا، نص سنة دي هم أسبوعين، اقعد استمتع فيهم، اتفرج على ماتش، يعني العب كوره مع زمايلك، روح يعني اعمل اي اكتيفيتي تاني غير انك تنزل العياده. اصل هم اسبوعين، هم حرفيا اسبوعين، يعني يا دوبك بيظهر فيهم النتيجه اصلا.
فهضيعهم في هتاخد ايه يعني فاهم؟ بالظبط. السمر 3 شهور احلى بكتير يعني 3 شهور فاهم؟ فاهم. طب دلوقتي انت لو عايز تنصح الشباب اللي في سنه اولى يعني نصيحه كده كويسه ليهم تفيدهم وحاجه كده، قول لنا نصيحه او قول لنا نصيحه بقى مع بعض. دلوقتي بص، انت سنه اولى دي انت بيبقى عندك حاجه من الاثنين، يا اما انت عايز تتعين معيد، يا اما انت عايز تبقى دكتور شاطر، يا اما انت جاي تلعب. لو جاي تلعب انا مش هتكلم عليك. لو عايز مثلا تتعين فانت ركز على جي بي اي سنه اولى، تمام. لان جي بي اي سنه اولى بيعتمد عليه جي بي اي السنين اللي بعد كده، لانك كل ما بتكبر المواد بتبقى اصعب، ففرصه انك تعلي الجي بي اي اصعب. فانت مثلا سنه اولى اخرج بجي بي اي كويس جدا، بحيث انك لو قلت ما تقلش قوي. ده انت لو عايز تبقى معيد. تمام. لو عايز تبقى دكتور شاطر فانت اعمل اللي انا قلت عليه، انزل عيادات في الصيف عادي، تمام. اقعد بقى اتدرب طريقه الحقن، طريقه الحاجات دي، ركز على الفيلد اللي انت عايز تنزله سواء بيتس او لارج فاهم. يعني انت اقعد في كل سنه في الكليه جرب مجالات جديده، يعني مثلا سنه اولى جرب بيتس، ثانيه جرب لارج، ثالثه جرب معمل، رابعه جرب صيدليه، مش بالترتيب اللي انا قلته بس عموما يعني جرب كل حاجه. جرب شوف كل نفسك حاجه فين. بالظبط، لانك مش من سنه اولى هتعرف، ممكن مثلا الفود سيفتي تعجبك احسن من البيتس هكذا فاهم. فانت خلال ال5 سنين جرب كل حاجه لحد ما تستقر في حاجه. وبكده يكون وصل الفيديو بتاع النهارده. ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير. وده كان معاكم عمر احمد. وده كان سؤال مع عبد، والسنه في الحلقه الجايه. يلا سلام.